Mon père حب يزوجني بواحد مرفه باش mon père يترفه. J'avais des propositions كون acceptيتهم كون راني 10 millions. Pour une fois راني حنقولها, mais y avait des réactions وين كانوا يضحكوا. Social Club, les influenceurs sans filtre. Expérience sociale ماشي caméra cachée ولا ماشي genre الناس ما على بالهمش كل واحد كيفاش حي réagir. Du coup خفت الناس ما نعرفهمش, imagine ما على باليش انا واحد كاش ما بالي, je sais pas, جاوني بزاف. كنتي خايفة انت؟ Oui, non, كنت خايفه parce que الناس ما نعرفهمش. Imagine تريح برا يجوز تقول راني نسحسك بباطك quand même. Et après كيفاش كانت la réaction تاع الناس؟ Alors حاجة اللي خلعت هشام que j'ai commencé à pleurer, genre vraiment بصح نبكي, ماشي c'était pas acting, genre نبكي نفيز, non, كنت نبكي parce que j'ai senti هذوك الناس, parce que toujours كنت مع mon père ندوز في رمضان نشوف هذوك الناس اللي يبيعوا مطلوع, هذوك les enfants صغار et tout et tout, عاود فكرتهم كاع et j'ai commencé à pleurer. كيتي. الناس كاع جاو عندي لتماك ما كاش اللي ما شافهاش l'émission, ما كاش اللي ما بكاش. Après كاين واحد un jeune كان يبيع البولات, il est venu, il m'a dit خلي صبابط ونعطيك الريحة تاعي وبيعها, genre نمدلك كلش واش عندي, mais juste ما تمسحيش صبابط, بنت بلادي impossible نشوفها تمسح صبابط. هذاك ثاني اللي قاسهم بزاف. Pour une fois راني حنقولها, mais y avait des réactions وين كانوا يضربوا parce que non, ماشي تاع attends, ماشي تاع صبابط, parce que درت 5 épisodes. وحده كان عندي normalement 14 ans, 15 ans, voilà, j'avais 15 ans واقيل. Mon père حب يزوجني بواحد مرفه باش mon père يترفه. ايا وانا كي كنت نروح نشكي للناس راحوا ضربوا mon père. ف mon père ماشي تاع الصح, كانوا يضربوا فيه كيفاش تزوج تجي معايا ولا انت والله. Après نحاوها parce que العنف, non, العنف la télé. Oui. Oui, après نحاوها هذه. انت ما صرالك والو j'espère؟ Non, انا كنت بعيده, انا كاش ما كان نهرب, انا شعلها نبكي شوية ونهرب. J'avais des propositions كون acceptيتهم كون راني 10 millions, tu vois. Mais après c'est ما نقدرش ن représenter something like that, like ما نقدرش. Je me vois pas هكاك. C'est-à-dire شغل proposition dans quel sens؟ L'image ما نقدروش نشوفوها en famille, tout simplement. Des rôles كبار عليك؟ ماشي كبار عليا, non, c'est pas ça. Un acteur يقدر يدير كاع les rôles, كبار صغار, mais le contenu c'est ماشي عفسه تفيد, ماشي عفسه تضحك, ماشي عفسه تبكي, عفسه باش يديروا buzz برك, يشوفوك des vues, يشوفوك buzz, يشوفوك voilà, ما يشوفوكش contenu. انا je cherche quelqu'un qui me voit comme contenu, genre vraiment pour aider les gens, pour envoyer un message.